السلام عليكم خوتي ناس الشبلي والناس اللي تعرفنا واللي ما تعرفناش، ان شاء الله تكونوا بخير، ربي يحفظكم ان شاء الله. معكم عبد الرحمن، خليكم تشوفوا هذه الحاجة ومن بعد ساهل شوفوها مليح، كم تشوفوا فيها صح. Bon، هذا ال sac اللي يرفدوا فيه الموتى تاع الكورونا، اللي راهو الناس برا راهي دايرتها شغل لعبه، مانيش عارف كيفاه. انا راني في ال service تاع كورونا في البليده، والله يا خاوتي غير شفت فيها العجب، والله يا خاوتي غير شفت فيها العجب. غير تشوف يماك وباباك وخاوتك قدامك، اباك اللي ما يقدرش يتنفس، اللي مريض. يا خاوتي نعلو بليس، نعلو بليس، قبضوا داركم. لا درك تا يا jeune، يا jeune تا نهضر معاك تا صح، كي راك دير bavette وقاعد برا تلعب فيها ومانيش عارف وشنو، ولا تبريستيش ولا مانيش عارف، و la police يجي يقول لك ادخل ولا الاخر تدخل، ما على بالكش، ما على بالكش باللي تدخل لدارك هكا normal، كان واحد يعديك ولا تدخل للدار تعدي يمك ولا باباك عبا باللي تباصيه. والله غير بسيط، والله غير واعرة. باباك عنده la tension ولا l'estomac ولا واسمها ولا السكر ولا مانيش عارف وشنو، تعديه يعشي مسكين عباك باللي des fois تغزر فيها كعبك باللي ما تقدرش، ما تقدر قد ما تا هكا هو يتعذب تا تغزر فيه. اي شوف des cas اليوم عباك باللي ما نقدرش نوصف لك، والله ما نقدر نوصف لكم يا خوتي. نعلو بليس، والله غير راهي واعرة بزاف، والموتى راهم كل يوم. عباك كان نبدا نحكي لكم واش راهو صاري تحبسوا مريصانكم، ما نقدرش نحكي هذو parce que كيما نقولوا حاجة secret ما نقدرش نحكيها، سواء في الموتى، سواء في les malades اللي راهم عندنا، سواء في اللي راهم في la réa، اللي راهم في ال déchocage. نعلو بليس، والله غير راهي واعرة. تاري بارك برا بالك تقول ما كان والو، كان والو، يهفوا فينا الحراك بالعاني مانيش عارف. نعلى بليس، والله غير نعلى بليس. انا première garde تاعي تاع اليوم شفت العجب يا خويا، والله غير شفت العجب. ماتولي deux décès اليوم، deux décès، والله غير deux décès برك من 6 لهنا ل10، وربي يجيب الخير، مرا وراجل، والله غير ربي يجيب الخير. ما فهمتش انا، كاين ناس يديتها لعبه، يديتها لاخر، عباك باللي كاين ناس هم في ال service لي مليح 15 يوم ما شافوش ماليهم، يقدر يروح يشوف ولادهم، يروح يشوف الاخر. رحموهم شوية، قالوا لكم ريحوا في الدار، ريح في الدار خويا، كرهت من الدار، كرهت من الدار، جي للسبيطار، كاش مشكل؟ لا كاين réservé لك، ارواح ولا غير réservé لك، وتشوف واش راهو صاري، وتشوف واش راهو صاري. عبالك سبيطارات تاع الجزائر فاش دايرين، بلا ما نحكي لك، تشوف العجب. الله غالب، ناقصين الامكانيات هكا، سواء البشرية ولا المادية، وانت تتعذب هكاك ولا والديك، surtout والديك. والله غير واعرة بزاف يا خاوتي، واعرة بزاف. واش راني نشوف لهنا يا خاوتي؟ الله يجيب الخير، والله غير الله يجيب الخير. ان شاء الله ربي نجينا من المحنة هذه قبل رمضان، ان شاء الله يا ربي. واش راح نقول عباك باللي قد ما نحن نوصف في الحالات هذو ما نقدرش، والله ما نقدر. Femme enceinte، bébé تاعها الاول مسكينه عندها وهي تسنى فيه 5 ولا 6 في ال huit mois تاعها مسكينه حكمها. واش نبدا نحكي؟ نبدا نحكي ما نقدرش، ما نقدرش. كان نبدا نحكي عبالي باللي يا نبكي يا مانيش عارف، محسوب نهبط ال moral تاعي نواسي، ما نقدرش. خليها لربي وخلاص. L'essentiel توما مانيش عارف، ديروا الواجب يا خويا، ريح في دارك هكذا، ريح في دارك وريح، ما اللي كتبها ربي هذيك هي. ما واش راح نقول، سمحوا لي العار، سمحوا لي. ربي يجيب الخير البلاد هذه ان شاء الله يا ربي، يرفد علينا الوباء هذا هكذا، ونولو كيما زمان، ان شاء الله ربي يهدينا في كلش هكا. خوتي هيا السلام عليكم.